كنتش عارف انه سلماوي عزيز عليك كده، ولا كنت عارف انه قلبك رهيف للدرجه دي. قلبي مش رهيف يا بدر، عزي علي عشان صاحبي. العشره ما تهونش الا على ولاد الحرام، عشان انت ابن حرام ما تفهمش الكلام ده. تشتمني يا ناصر، انت مش عارف انا ممكن اعمل. ولا تعرف تعمل حاجه. اللي بيتبالك مش هالطول اللي بمزاجي، وانا وعزه جلال الله ما هنولك اللي ببالك يا بدر. سلماوي توصل لي كامله، والا هتبقى تكون الحر. خلاص صاحبي عشان تفهم.